برلين يعني بشوفها مثل، بحسها مثل الشام، ما بتشبه الشام كعمارة بس بحسها انه فيها، بتشبه الشام يمكن لانه فيها كتير ناس غرب يعني عن المدينة، جنسيات مختلفة. انا اسمي سلام الحسن، اهلي اصلا من حلب بس ساكنين بالشام، بابا وماما انتقلوا على الشام من زمان. نشأت بالشام بمخيم فلسطين فترة الابتدائي تقريبا، بعدين انتقلنا على سكننا بحي الزاهرة. ما كنت مليح بالمدرسة، وصلت للبكالوريا تقريبا، وكنت غالب الوقت كنت وقت الفراغ ارسم، حاول ارسم يعني ما ادرس.